ردت راحة بحياتي، ما صحت المغيمة وضيم تمطر، ما صحت لي بحياتك بحياتك شخص ثاني وبي قنعتي، شنو الرايدته من عد ورجعتي؟ طلعت ببدله بيضة قبال تمشين بس بوجه الابيض ما طلعتي. والله وداعتك من كنت وياي اخاف عليك اكثر من سمعتي. كنت لو بالكذب شفتك تزعلين، لو انا لا طيحة لو دمعتي. عالعلة وقعت باول ايام، ومن عيوني اخر شي وقعتي. غير الطيب ابد ما زارع وياك، وانت بظهر كم خنجر زرعتي.